يا سلام، جينا لهنا صراحة ارتاحينا والله. شوفوا معايا الاجواء كي دايره، يا سلام. هنا خرجنا شويه هنا للتيراس. ايوا حيت عليه شويه هاد لوستخاج، جيت الباديه الكامبو. دوزو هنا الويكاند، غدا ان شاء الله في العشيه نرجعو المدرسه نهار الاثنين. تحيه طيبه، كنتمنى ان شاء الله يكون المغرب تكونوا كاملين بسلام، وان شاء الله كل شيء الحمد لله كل شيء يكون على ما يرام يا رب. تحياتي.